السلام عليكم. طبعا ردا على من سميت نفسها بالإعلامية نادية، كانت فاتحة live البارحة عن صفحتها على التيك توك اللي صورتها موجودة. أساءت للمرأة العراقية بكلمات مبتذلة متناسية المرأة العراقية بكل تاريخها وأمجادها، فوجب علي كمواطنة عراقية وأم وأخت وبنت هذا البلد أذكرها ذكر عسى أن تنفع الذكرى. طبعا الفيديو اللي أساءت به موجود عندي. أنتظر وننتظر كل النساء اعتذار من عندها، والاعتذار شيء من نبلاء، ننتظرها، وإذا ما اعتذرت عادي هي حرة. أكيد راح أنزل الفيديو اللي سايقة به، خلي العالم يقيم، إحنا تاريخ يشهد لنا.